شفت كابوس مزعج كتير يا سليمان. ألف حمد وشكر إنك بخير. بكرة رح تندبوا، رح تندبوا على عملتكن هاي، رح تندبوا يا ظلام. ما رح اسمح لكن بعدوا عنا، الله ما رح يسامحكن على هذا الظلم. ربوني ربوني إن شاء الله نهايتك تكون أسوأ من نهايتي يا أمي. الله ياخذ لي حقي منك. الله ما راح يسامحك على هذا الظلم.